غادي نكملو الدراري مع الكالكول ديال لي بريميتيف. هنايا عندنا دي فراكسيون. لا فونكسيون الاولى عندنا 2x بلس 1 sur x carré plus x plus 1. لا دوزيام 2x sur x carré plus x plus 1. وهاد الثالثه هادي هي مهمه تتحط في لي زيكزام بزاف. كنشوف هادي انا في هاد لي زيكزام بهذا الشكل هذا 3x plus 2 على x carré plus x plus 1. نبداو بلا بروميير فونكسيون. غادي نحسبوا البريميتيف ديالها. الا كنتو شفتوا لي فيديو اللي قبل هادي راه غتبان لكم نيشان. البريميتيف ديال هادي غادي نطبقوا لا ريغل ديال لانتيغرال ديال اف بريم سور اف، راه هي ان ديال اف دو اكس. هنايا اف هي اكس كاري بلس اكس بلس 1، وهنايا il faut faire apparaître la dérivée ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1. وشنو هي لا ديريفي ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1؟ راه هي 2 اكس بلس 1، هي هذيك النيت اللي مكتوبه. دونك هي لانتيغرال ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1 بريم sur x carré plus x plus 1 dx. Donc il y a ln ديال x carré plus x plus 1. La valeur absolue لأن ما عرفتش لو سين ديال x carré plus x plus 1. مي لو سين ديال x carré plus x plus 1 راه باين. هنايا عندنا ايكواسيون دو سكون دوغري. غنشوفوا الدلتا ديالها. دلتا نيجاتيف ايكال موان 3. دونك لو سين ديالها هو لو سين ديال ا. لو سين ديال ا ديال في هذه الحاله هو واحد، دونك بوزيتيف. دونك نقدر نحيد لا فالور ابسولو. نفس التكنيك غادي نخدموها في الانتيغرال الثانيه. عندنا الانتيغرال ديال 2x على x كاري بلس x بلس 1. هنايا شنو خصنا نبينو لا ديريفي ديال الدينوميناتور الفوق. شنو هي لا ديريفي ديال x كاري بلس x بلس 1؟ هي 2x بلس 1، ولكن انا هنايا عندي غير 2x. دونك خاصني نبينها. غادي نزيد ا وغادي نقص واحد. دونك هنايا غادي نفرقها غتعطيني 2x بلس 1 sur x carré plus x plus 1 dx moins 1 sur x carré plus x plus 1 dx. هذه اللي فيها شويه د الحساب غادي نحسبوها من بعد. وهذه راه هي الانتيغرال ديال هذه هي لا ديريفي ديال هذه اللي لتحت ديال اللي في الدينوميناتور. دونك هي ln ديال x كاري بلس x بلس 1. وبقات لي هذيك غادي نحسبها بوحدها. عندي هنايا بداية متطابقة عامة x كاري بلس x بلس 1. دونك غادي نخدم عليها شوية. تبعو معايا مزيان، هادي راه كتحط بزاف لي زيكزام. هنايا 1 sur هادي بداية متطابقة عامة. غادي ندير x كاري بلس 2 فوا 1 sur 2 x. وباش نكمل هاد المتطابقة العامة شنو خصني الكاري ديال 1 sur 2. الكاري ديال 1 sur 2 هو 1 sur 4. وهنايا باش تبقى عندي 1 غادي نزيد 3 sur 4 dx. وهذه هي 1 sur هذه بشحال؟ هذه هي x plus 1 sur 2 au carré plus 3 sur 4 dx. هنايا هادي باش كتفكركم. هنايا عندي في الدينوميناتور عندي الكاري بلس واحد الكونستانت. هنايا ملي تيكون عندي الكاري وهنايا الفوق هانتوما شوفوا الديريفي ديال هذه الفوق راه هي 1. لا ديريفي ديال اكس بلس 1 سور 2 راه هي 1. دونك خصني هنايا غير 1 باش نقول بانها لارك طونجونت ديال شي حاجه. دونك هنايا باش نلقى 1 غادي نفاكتوريزي 3 سور 4. غادي نعمل بها هي تجيني 1 سور 3 سور 4. هنايا تجيني 4 سور 3. انا نمشي بشويه الدراري باش تبان لكم. بلس 1 دي اكس هي هنايا هي 4 سور 3. هاد 4 سور 3 غادي نخشيها لداخل. دونك هادي ملي تخشى هنايا في الكاري غادي تولي هي 2 سور الراسين دو 3. 2 سور الراسين دو 3 x plus 1 demi au carré plus 1 dx.
غادي نديفلوبي داكشي اللي في الكاري لداخل. غادي تجيني ما عرفت واش نديفلوبيها، نخليها هكاك. واخا نديفلوبي، هي تجيني 2x بلس 1 2x. لا صافي نخليها هكاك ماشي مشكل. 2 sur racine 3x plus 1 sur 3 au carré plus 1 dx. وهنايا صافي مزيانه. شوف عندي هنايا الكاري، عندي هنايا 1، دونك هنايا خصني غير لا ديريفي نبين لا ديريفي ديال هادي هنايا الفوق. شنو هي لا ديريفي ديال هادي؟ هي 2 sur racine de 3. دونك هي هادي غادي نردها هنايا 2 sur racine de 3، وغادي نخلي واحد 2 sur racine de 3 برا. اسمحوا لي نمسح الطابلو. وهذا دابا غادي تبان لكم هادي مزيان. دابا هنايا عندي 1 هادي الكاري، ولا ديريفي ديال هادي هي هادي الفوق، دونك هي 2 sur racine de 3 arc tangente تاع 2 sur racine de 3x plus 1 sur racine 3. حنا شنو كان عندنا في الاول؟ غادي نديرو واحد الريفاق على هادي. كانوا قالوا لينا حسبوا على 2x على x كاري بلس x بلس 1. قال لك حسب لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون لداخل، نحسبوا هاد الانتيغرال هادي. شنو درنا في المرحله الاولى؟ زدنا واحد باش نبينو بوغ فيغ اباريتر هاد لا ديريفي ديال الدينوميناتور. زدنا واحد ونقصنا هاد واحد اللي زدنا هنايا. وهذه هي جاتنا لا ديريفي ديال هذه اللي لتحت هي هذه اللي الفوق، دونك هي ln ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1. نقدر نحيد لا فالور ابسولي لان بوزيتيف. وهاد الانتيغرال هذه راه هي اللي حسبنا. شدينا هذه بداية متطابقة هامة، بقينا واحد الكونستون، ديك الكونستون خشيناها في الكاري باش تبقى لينا واحد، وطحنا في هذه هي موان 2 سور راسين دو 3 لارك طونجونت ديال 2 سور راسين دو 3 x plus 1 sur racine de 3. دابا نحسبو لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون 3x plus 2 sur x carré plus x plus 1 dx. هادي راه تتحط بزاف في لي زيكزام، انا ديما كنشوفها بزاف ديال الخطرات كتحط في لي زيكزام هادي، دونك خصك تعقل عليها مزيان. هنايا المرحله الاولى شنو غنديرو؟ هادي راه بحال لا بريميتيف ديال الفونكسيون اللي قبل. خاصني نبين لا بريميتيف باردون لا ديريفي ديال الدينوميناتور الفوق. دونك شنو غادي ندير هنايا باش نبين 2x؟ غادي نفاكتوريزي ب 3 سور 2 باش تجيني هنايا 2x. وشنو خصني حدا 2x؟ هنايا شنو هي لا ديريفي ديال هادي؟ هي 2x بلس 1، دونك غادي نزيد واحد. واخا دونك هنايا لا ديفلوبيت هادي شنو غنلقى 3x بلس 3 سور 2. وشنو خصني نزيد باش نوصل ل 2؟ خصني نزيد بلس 1 سور 2. هادي غادي نقسمها على x كاري بلس x بلس 1، وهادي سور x كاري بلس x بلس 1 جانتيغ بارابور ل dx. هنايا غادي تخرج هاد الكونستانت هادي غتعطيني 3 سور 2 l'intégrale ديال 2x plus 1 sur x carré plus x plus 1 وهنايا plus 1 sur 2 l'intégrale ديال 1 sur x carré plus x plus 1 dx. وهادي راه هي لا ديريفي ديال الدينوميناتور، دونك 3 sur 2 ln ديال x carré plus x plus 1. علاش؟ لان الانتيغرال ديال f بريم sur f راه هي ln ديال f دو x. وغتبقى لي هاد لا دوزيام انتيغرال، وهادي راه هي اللي حسبنا قبل. شنو كنديرو؟ عندي هنايا بداية متطابقة عامة، غادي نكتبها على الشكل ديال x بلس 1 sur 2 au carré
plus 3 sur 4. هنايا ندير لو كاري بلس اون كونستونط، راه نقدر هاد لا كونستونط هادي نخشيها في الكاري ويبقى عندي هنايا 1. هي غادي نحسبها بوحدها، غير غادي نعاود لان راه درتها اون ديتاي في ليكزامبل اللي قبل. دونك هنايا لوبجيكتيف ديالي هو نبين واحد، علاش؟ لان نستعمل ديك لارك طونجونت، خاصني نستعمل هاد الانتيغرال ديال يو بريم سور يو كاري بلس 1 هي لارك طونجونت ديال يو. دونك انا الكاري راه كاين مزيان، ولكن هنايا خصني 1. دونك غادي نفاكتوريزي 3 سور 4. نفاكتوريزي 3 سور 4. دونك هنايا تجيني 4 سور 3. المهم نمشي بشويه باش تفهموا الدراري وباش تي انا ما نغلطش، لان ما عنديش مع الحساب بزاف. انا عملت ب 3 سور 4، هنايا ما عنديش 3 سور 4، دونك غادي نضرب في 4 سور 3. x بلس 1 سور 2 او كاري بلس 1 ياك. هنايا هادي غادي ندير ليها الكاري مع هادي، دونك هادي باش تدخل في الكاري غادي نردها هي 2 سور الراسين دو 3 او كاري ياك. دابا هادي نقدر ندير ليها البرودوي لان عندي هنايا الكاري مع الكاري. هي 2x sur racine de 3 plus 1 sur racine de 3 au carré plus 1 dx. مزيان دابا هانتوما عندي 1 وعندي هادي او كاري، دونك بقات ليا غير هادي لا ديريفي ديالها هنايا، ولا ديريفي ديال هادي راه هي 2 sur racine de 3. هنايا هاد 3 sur 4 غادي تقلب، غادي تولي عندي الا بغيت نطلعها الفوق غتولي عندي هي 4 sur 3، و 4 sur 3 غادي نقسمها، غناخد هنايا 2 sur racine de 3 وهنايا غادي نخلي 2 sur racine de 3. وهادي دابا 2 sur racine de 3 راه هي لا ديريفي ديال هادي اللي لداخل، هي 2 sur racine 3x plus 1 sur racine de 3 u. ايوا دابا صافي راه اش بان لكم هانتوما الانتيغرال ديال يو بريم على 1 بلس يو او كاري هي 2 sur racine de 3 l'arc tangente ديال 2 sur racine 3x plus 1 sur 3. دونك الانتيغرال هي الانتيغرال ريزولتا فينال شنو غنلقاو؟ هي 3 sur 2 ln ديال x كاري بلس x بلس 1 بلس وغادي نزيد هنايا 2 sur 3 arc tangente وعقلوا مزيان على هادي الدراري، شوفوا كيفاش عاودوها بزاف د الخطرات ولا حفظوها ولا هادي، لان راه 70% راه كتحط في لي زيكزام. وهادي هي لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون 3x plus 2 sur x carré plus x plus 1. هنايا الدراري حسبنا هاد الانتيغرال ديال 1 sur x carré plus x plus 1 هي اللي درنا بداية متطابقة و خدمنا عليها باش عطاتنا لارك طونجونت. الريزولتا ديال هادي كان هو 2 sur racine 3 لارك طونجونت ديال 2x plus 1 sur racine de 3، ولكن راها مضروبة في 1 sur 2، دونك غادي نسامبليفي هاد 2 مع 2 وغادي تعطيني 3 sur 2 ln ديال x carré plus x plus 1 plus 1 sur racine de 3 l'arc tangente ديال 2x plus 1 على racine de 3.